ورد عن الإمام الحسن عليه السلام: إن حبنا ليساقط الذنوب من بني آدم كما يساقط الريح الورق من الشجر. تساقط من غصنه الورق وذنبي يهوي بمن أعشق، بمن بذلوا النفس في دينهم وبالحب من دمهم أنفقوا، بمن شيدوا الحق من تربهم بأقوالهم باطلا مزقوا. تساقط من غصنه الورق وذنبي يهوي بمن أعشق، بمن بذلوا النفس في دينهم وبالحب من دمهم أنفقوا، بمن شيدوا الحق من تربهم بأقوالهم باطلا مزقوا. هجرت التصابي لأجلهم وأفردت قلبي لهم يخفقوا، وأفردت قلبي لهم يخفقوا. كتبت حروفي مديحا لهم وأدري بأني مدى ضيق، ولكنهم من فضائلهم لهم في الملا قصص شيق. هم الماء يشفي الهوى من ظمن، هم الأكسجين الذي ينشق، هم السادة الضامنون الجنان من ضوء شمس، هم أليق. هم الماء يشفي الهوى من ضمن، هم الأكسجين الذي ينشق، هم السادة الضامنون الجنان من ضوء شمس، هم أليق. عشقتهم منطقا وهدى، عشقتهم حين لا أنطق، وواليتهم ملكا مترفا وحين لفقر الردى ارتقوا، وحين لفقر الردى ارتقوا. وأهون ما في الهوى أنه كرامة صاحبه يسحق، وأهون ما في الهوى أنه كرامة صاحبه يسحق. ذليل عزيز بعقل الهوى وبي جنة منطقي تلحق، كأن المعاند بي طاف مذ أريت صحابه بي ما لقوا. ألما اعتراني الجنون أتى يقول أفي حبهم تغرقوا، يقول فبئسا لعقلك يا محبا وبئس الهوى الأحمق. ألم يدري أنهم سادة بفضلهم شفتي تنطق، وأني بآل النهى النجبا حصين وفي النار لا أحرق، حصين وفي النار لا أحرق. تحرست بالآل من حرها، تحرست بالآل من حرها، لعشقي لهم بابها يغلق، وإني مع العشق أرجو الرضا، رضاك مولاي أستنطق، وإني مع العشق أرجو الرضا، رضاك مولاي أستنطق. أمني فؤادي بخير الدنا، وعندك خير الدنا المطلق. بدار السلام وحسن الختام حيث أمامي لظى محدق،
أرى الفكر فاق حدود الهوى، أرى الفكر فاق حدود الهوى، وصار ينادي بمن يفسق. أرى النفس حادت عن الحق مذ بأفكار سوء غدت تنعق. تعمق إبليس في نومه وداع الديانة من يأرق، وداع الديانة من يأرق. هواك رفيع فأنت السماء، وإني في الأرض لو تشفق، فلا غر وإن وجدوك بلا ضريح بنور الهدى تشرق. وإني أمني فؤادي به بشم ضريحك هل تغدق؟ سأذرف دمعي على وجنتي كما السحب، بل ماءها أسبق. فقد حفني الداء في موطني، وأرجو الدواء ولا أرزق. فقد حفني الداء في موطني، وأرجو الدواء ولا أرزق. أجرني فديتك يا سيدي، فأنت الكريم ولي موثق، فأنت الكريم ولي موثق.